ضمن منافسات دوري زين السعودي للمحترفين. وفي الجولة السابعة أهلنا الملكي يحل ضيفا على الفيصلي يوم الاثنين 24 من سبتمبر الحالي. الفيصلي يدخل اللقاء وهو في المركز ما قبل الأخير بالسلم الترتيبي بنقطتين، حيث لعب 6 مباريات خسر في 4 من التعاون والشباب والرائد والشعلة، وتعادل في 2 مع الاتحاد والتعاون. ويتوقع أن يدخل الفيصلي بتشكيلة مكونة من تيسير آل نتيف في حراسة المرمى، وفي الدفاع محمد سالم وعبد الله دوش، وقائد الفريق ربيع الموسى وفهد عداوي، وفي الوسط سلطان النمري والمحترف الأردني ياسين البخيت، والمحترف الفرنسي كريستوف، وعمر عبد العزيز، والمحترف الغيني سوماه. وفي المقدمة يلعب وحيدا العماني الدولي إسماعيل العجمي. أهلنا الملكي يدخل اللقاء وهو في المركز السابع ب8 نقاط بعدما لعب 4 مباريات، فاز في 2 على الشعلة والوحدة، وتعادل في 2 أمام الشباب وهجر، وتبقت له مباراتين مؤجلتين أمام التعاون والاتحاد. ويتوقع أن يدخل الملكي بتشكيلة مكونة من ياسر المسلم في حراسة المرمى، وفي الدفاع كامل المري وبلمينو وكامل الموسى ومنصور الحربي، وفي الوسط معتز الموسى وتيسير الجاسم وعبد الرحيم جزاوي وموراليس، وفي المقدمة العماني الدولي عماد الحوسني وفيكتور سيموس متى ما كان جاهزا. ويعتبر الثلاثي كامل المر وكامل الموسى وتيسير الجاسم مهددون بالإسقاط متى ما نالوا البطاقة الصفراء الثالثة. يقود اللقاء الحكم سامي النمري، ويعاونه أحمد فقيهي وعبد الرحيم الشمري. كل الأمان القلبية بالتوفيق لأهلنا الملكي دوما. كنت معكم أحمد الأهلاوي، أستودعكم الله.